دونك السلام عليكم في هذا النوفو كور ديال الفيزيك دي ماتيريو. دونك هاد المره غادي نشوفوا كيف كنديروا نحسبوا لي كونديسيون اوليميك، كيف كنديروا نحسبوا لا دونسيتي دينيرجي. دونك هادو هما تقريبا لا باز ديال الفيزيك دي ماتيريو. دونك هاد الشابيتر كما كتلاحظوا خدمت على كور واحد اخر اللي هو ديال الكور ديال فاس، فعاود ما نخدم على نكمل على الكور ضربات، حيت الكور ضربات ما هضروش بزاف على هاد لي كونديسيون اوليميك فيكس، كونديسيون ليميت périodique, la densité d'énergie. Donc هذاك الشيء دخل نمشيو نيشان دخل الموديل دو درود. دونك انا نحاول ندير هادشي لي بروبريتي تيرميك دي زيزولون، عاد ندوز للموديل دو درود. دونك نبداو بلي كونديسيون او ليميت. كنعرفوا بان لوند الا عقلتو في لي زيكواسيون ديال الموفمون، يعني فاش كنت كنخدم راني ديجا خدمت واحد التمارين فاش اعتبرت مثلا دو اتوم مثلا دو تيب ديفيرونت. فاش بغيت نلقى لوبجيكتيف ديالي هو نلقى اوميغا اون فونكسيون دو كا. دونك الا عقلتو شنو دزت من لي زيكواسيون دو موفمون، وفي هذوك لي زيكواسيون دو موفمون اعتبرت بان يو ان باش نلقى لا سوليسيون ديالهم اعتبرتها بانك تكتب على شكل ا اكسبونونسيال اي اوميغا تي بلس كا اكس ان، مثلا اكس ان. اوكي، دونك اعتبرت هذه وانطلاقا من هذا السيبوزيسيون خرجت اوميغا اون فونكسيون دوكا اللي كتسمى لا ريلاسيون دو ديسبيرسيون. دونك ما عرفتش علاش هادشي كيتعطل، نتسنى. دونك عليها غادي نخدم على هاد لو شوا، على هاد لو تيب دونت. دونك المشكل دابا هو خصني نعرف لو نومبر دو فالور دوكا، شحال عندي من فالور دوكا بوسيبل او لا بيرميز. انا صبر واحد الكريستال لو لونغور ديالو هي ال ا وعنده ان ا ماي élémentaire. on suppose qu'on a une répétition du cristal dans tout l'espace، يعني e de x كتساوي e de x plus ال ا. يعني فاش كنقول ان كريستال انفيني يعني كيبقى كيتعاود واحد لا بيريود مثلا ال ا. دونك عندك مثلا عندي مثلا ان كريستال دو طاي ال ا. دونك هذا راه ماشي كريستال، حيت كنعرفوا بان لا ديفينيسيون ديال الكريستال هي خصو يكون دو طاي انفيني. يعني شنو غادي نسيبوزي بان هاد الزيرو ال ا كتبقى تعاود انفينيمون، يعني من هنا زيرو ال ا وانت غادي انفينيمون، وشاك بارتي يعني شاك الاخر فيه ان ا مايل. اوكي، دونك كما قلت لكم الا كانت كتعاود يعني يو في اكس، يعني اللوند ديالي في هذا البوين اكس في التالي ديالها راها بحال يو اكس زائد ال. يعني هاد اللوند اللي عندي هنايا راها كتعاود بنفس الشكل، يعني حتى هنا عندي اكس زائد ال. دونك يمكن لي نقول بان لوند اللي عندي مثلا في واحد يو اكس هنايا، هذه هي اكس، هذه هي يو اكس، بحال اللي عندي هنايا يعني يو اكس زائد ال. اوكي، حيت هذا نفس الكريستال. دونك شنو هي لا كونديسيون الا بغيت نكتبها؟ نكتب x plus L1 est égal à u et 2x. متفقين؟ دونك هادشي، دونك هادي هي لا كونديسيون. دونك الا عوضت نلقى بان اكسبونونسيال i k x plus l est égal à l'exponentielle ديال i k x. دونك كتختزل لي واحد الاي كا اكس مع واحد الكي اكس، غتبقى لي اكسبونونسيال اي كا ال ان ايت ايكال ا واحد. وهادي شنو كتعني بان كا ال ان ايت ايكال ا 2 ان بي افيك ان ابارتيان ا زد. دونك هادي كتعرفوها في المات. دونك الا بغيت نلقى كا، دونك شنو هي؟ حيت انا كا هو لوبجيكتيف ديالي، هي 2 بي سور ال فوا ان. دونك هذه هي كا ديالي. دونك الا خديت لا جينيراليزاسيون، دونك الا بغيت نجينيراليزي هادشي يمكن لي نقول بان يو دو ار. دونك الا بغيت نجينيراليزي كما قلت لا 3 ديمونسيون، دونك يمكن لي نكتب بان يو دو ار كتساوي يو دو ار بلس ال، و ال غادي تكون هذيك الساعه ماشي هي ان ان ا ان بحال في الاولى. دونك غادي تكون هي ان ان ا ان بلس ان 2 ا 2 بلس ان 3 ا 3. و لي كونديسيون اللي يمكن لي نكتب، دونك لي كونديسيون، دونك هادي ما تنساوش بان دي كونديسيون او ليميت اللي هما بيريوديك، يعني كان سيبوزي بان الكريستال
انفيني يعني بحال اللي داير على راسو. دونك الا بغيت نكتب لي كونديسيون كاملين نكتب ان اي اكس زائد ال 1 est égal à u de x. وهنا ما تنساوش واحد y z دونك x y z y z و i de x y plus l de z est égal à i de x y z ou i de x y z plus l3 est égal à i de x y z. و bien sûr i غتكون كتكتب على هذا الشكل بحال الاولى a exponentielle i oméga t plus i k i k نديرو k r حسن هكا. donc produit scalaire avec kr هي bien sûr kx ix plus ky y plus kz z. donc غادي تلقاو نفس لا كونديسيون. donc غادي تلقاو بان kx كتساوي 2nx sur l1 p او لا نديرو هنا 2p nx ky est égal à 2p ly ny ou kz est égal à 2pi sur lz nz avec n و ni nx و ny و nz appartiennent à z. يعني يمكن لهم يكونوا نيجاتيف يعني هاد لي كا يمكن لهم يكونوا بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك يمكن لهم يكونوا بوزيتيف. دونك هادو هما لي كونديسيون بيريوديك او لا كاين اللي كيسميهم بي في كا يعني بورن فون كارمان. دونك لي كونديسيون دو بي في كا. دونك فهاد لي كونديسيون كما قلت كنسيبوزي بان الكريستال داير على راسو مثلا ا دو ديمونسيون. كنسيبوزي هاد البوين دو ديبار هي البوين دو فان يعني بحال دورت الكريستال هكا على راسو. يعني الا بغيت نطرادوها يمكن لي نقول بان بسي زيرو مالا كتساوي بسي دو ال يعني بحال نفس الزيرو هي ال اوكي. وهاد لي كونديسيون هي هاد الكونديسيون اللي حطيت الفوق يعني اكس كتساوي زيرو هنايا باش تجيني زيرو زائد ال ايت ايكال بسي دو ال اوكي. دونك تعوضوا ال دونك ار هذه هي ار او لا ال فاش تعوضوها بقيمتها بيان سور غادي تطيحوا في هاد لي زيكواسيون هادو وهما هادو اللي تحت فيهم هنا. دونك كل حاجه كتساوي واحد و اكس قلنا محصوره ما بين بي سور ا 1 موان بي سور ا 1 هادي بالنسبه لك اكس. دونك كتعوضوا اكس حيت هادي بالنسبه لحدا خدام غير في لا بروميير زون دو بريوان. دونك كنعرف لا بروميير زون دو بريوان اكس كتكون محصوره ما بين بي سور ا وناقص بي سور ا. دونك الا عوضت اكس بقيمتها غادي نلقى بان ان 1 محصوره. دونك كتختزل لي هاد ا 1 مع هاد ا 1 البي مع البي. دونك كتبقى لي الان. دونك انا كنقلب على الان محصوره ما بين ناقص ان سور ال 1 و بلس ان سور ال 1. دونك عندي ان 1 فالور دو كا. دونك الا بغيت نعرف شحال عندي فالور دو كا عندي تكون عندي ان 1 فالور دو كا. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد بارتي. ونفس القضيه بالنسبه لك y و لك z تكون عندي n2 فالور دو كا y و n3 فالور دو كا z avec n1 و n2 n3 راه ما تنساوش راه هما لا ديفينيسيون دو l. دونك هما هاد لي l هادو. بس الا خدمت في ان ديمونسيون يعني من الزيرو ل l1 قلنا بان شحال عندي مايل هنايا شاك مايل مثلا عندها a1 عندها بارامتر دو مايل هو a1. يعني الا بغيت نعرف شنو هي l1 اون فونكسيون ديال لا مايل يعني هي n1 فوا a1 اوكي. دونك n1 هو لو نومبر دو مايل. دونك الا درت لو نومبر دو مايل درتو في لا مايل في البارامتر دو مايل نلقى لا لونغور l. نفس اللعبه بالنسبه ل y هي n y فوا a y نسميها a y و l z هي n z فوا a z. يعني الا شديت لا لونغور قسمتها على لا مايل نلقى لو نومبر دو مايل اللي عندي. دونك كما قلت هاد القضيه هادي هنا عوضت كاكس بالقيمه ديالها. دونك كتلاحظوا تخرج لك واحد ا مع ا و البي. دونك كتجيك ان على 2 وهنا ان على جوج ياك اولا غلط. هي هذيك كتجيك هنا واحد 2 وي. دونك غنكتبوها
دخلت لهادي دونك كنحاولو نكتبوها. قلنا كا اكس و كا اي و كا زد كينتميو لا بروميير زون دو فاريابل، يعني محصورة ما بين A1 ناقص B1 و بلس B. إذا إلا عوضت هادي ب 2 بي سور قلنا 2 بي سور L1 ان اكس محصورة ما بين P سور A1 و ناقص P سور A1. اوكي دونك كنضرب على هاد بي على هاد بي، و شنو هي ال اكس؟ هي ان ان ا ان. دونك كتمشي لهاد ا ان مع ال ا ان مع ال ا ان، شنو تبقى لي ان اكس هي شنو قلنا؟ تمشي لي ا ان تبقى لي ان ان على جوج، وهنا ناقص ان ان على جوج. دونك شحال عندي من فالور ديال ان اكس؟ عندي ان ان فالور ديال اكس ان اكس. اوكي حيت مثلا عندك الا كانت ان ان خدو ان ان هي 4، دونك ان اكس تكون محصورة ما بين 4 على جوج اللي هي ناقص جوج و جوج. كنعرفو بان ان اكس كتنتمي لزد، دونك ناقص جوج عندي ناقص واحد، وما نساوش تزيدو زيرو بليس واحد بليس جوج يعني 5، يعني تجيني ان ان بليس ان. مي كنعتبرو هاد ان ان ديما كبير بزاف، دونك كنعتبروها بحال ان ان. اوكي دونك هادي هي لي فالور بوسيبل ديال كا. دونك الا بغيت نعرف شحال لا ماي، دونك لا ماي اليمونتير غتكون هي لو نومبر دو ماي اليمونتير، دونك يكون هو لو برودوي ديال لي نومبر ديال شاك ماي في شاك ديمونسيون، دونك هي ان 1 ان 2 ان 3. Il y a autant de valeurs permises de cas, mailles de vibration possibles qu'il y a de mailles élémentaires. Donc le nombre de valeurs permises de cas هو le nombre de mailles élémentaires. وهادشي اللي ديمونطريت هنايا، دونك هادشي اللي بينت هنايا بان حيت هاد ان اكس راه مرتبطه بكا اكس، دونك لو نومبر دو فالور دو ان اكس راه هو لو نومبر دو فالور ديال كا اكس. اوكي شحال لقينا من فالور ديال ان اكس؟ هو ان، قلنا ان ان، هادي بالنسبه غير كا اكس. اوكي دونك لو نومبر دو فالور بيرميز ديال كا اكس هو ان ان. دونك كا y هي ان 2 والاخرى هي كا ان 3. اوكي دونك ركزوا au lieu de chaque oscillation une oscillation، دونك ديما هادي ركزوا عليها، ديما كيكون عندي une oscillation اللي هي longitudinale بلس جوج اللي هما transversal، و لو نومبر توتال دو مود دو فيبراسيون هو 3 زين. اوكي دونك هاد ان اللي هو لو نومبر توتال دو ماي اليمونتير الا ضربته في 3 كيعطيني لو نومبر توتال دو مود دو فيبراسيون، وفي هاد لي مود دو فيبراسيون عندي اون اوسيلاسيون اللي هي لونجيتودينال و جوج اللي هما ترانسفيرسال. وعاد نشوف اوبتيك، دونك من بعد غادي نشوفو شحال عندي مبرونش اوبتيك ومبرونش اكوستيك، دونك حتى هادي راه كاينه علاقه. دونك دابا ركزوا على هادي، دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ونهضروا شويه على لا دونسيتي ديتا.